يوكي بمرافقتي في الخريف إلى البلاد المشمسة، هناك حيث جميع الفواكه اللذيذة ستكون معلقة على أشجارها، وأنت خفيفة جدا، سأحملك على ظهري. عندما سمعت إلفا كلام الطائر أصبحت سعيدة جدا، حتى رقصت في إنحاء الغابة وهي تغني: سأسافر إلى بلاد الشمس، سأسافر إلى بلاد الشمس. وعند الخريف رافقت الطائرة الصغيرة إلى بلاد الشمس، هناك ركضت تجول فرحة بشعاع الشمس الدافئ، وصارت رفيقة ودودة للفراشات تماما كما كانت ودودة مع أصدقائها الحيوانات في غابتها البعيدة. إن جاعت فقط عليها وضع الشراقة في البرتقال وتشرب عصيرها، لكن فاكهة الليمون لم تعد